كليب سيف نبيل هذا يعني عاف بيها بصمه. الاغنية حلوة بصراحه. الاغنية كلش. اللي هسه يعني اخذت number 1 على العراق مده 6 اشهر. زين، بين ستار وسيف منو كانت اكثر chemistry عندك وياه، كيمياء؟ سيف اكثر، يعني تحس انه ماكو fake بالموضوع او اكو تمثيل بيناتهم.